صباح الخير، صباح النور، صباح الفل. اهلا وسهلا خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. نهاركم مبروك. غادي نشارك معكم اليوم فيديو غادي يكون زوين ان شاء الله. غادي نطيب لي زيبينار وما ادراك ما لي زيبينار او السلق، يعني كله كيفاش كيقول لي. خليكم في الفيديو حتى الاخر. هانتوما ها هو لي زيبينار، وهادو هما الوريقات ديالو. عرفتو راه غني بالفيتامينات، فيه الحديد، يعني كيصلح للمرأة الحامل، يعني فيه واحد المنفعة زوينة بزاف لفقر الدم. فغادي ندير معاه واحد القبيطة ديال الخبيزة باش يجيني داك البلول، يعني يجيني هو نيت متجانس في الطياب ديالو. المهم حبايبي، غادي نشارك معكم هذا الفيديو، ما تبخلوش عليا بلايك وبارطاج فضلا وليس امرا. ومرحبا بكم، مرحبا بخوتي خواتاتي. كما كتشوفوا قربت الكاميرا، راني سنصوب فيه العشاء ان شاء الله باش تشوفوا كلشي ان شاء الله. غادي نبقى على هاد الطريقه، نقطعو مزيان، ما نقطعوش بزاف، يعني نقصو حتى يولي فيه، يعني يولي عاطي داك الماء. ولهذا كنقطعو غير على هاد الشكل، وغادي نديرو في الكوكوط. ودرت معاه قبطه ديال الخبيزه باش انا نسيت راسي. المهم درت مع هاد القبيضه ديال الخبيزه هي باش يجينا داك يعني يجينا داك لي زيبينار او السلق، يجينا يعني متجانس مع بعضياته. لهذا حبابي حتى هو تيجي زوين بوحدو صراحه. انا تنبغي هكا نشارك مع هاد الخبيزه. المهم تيجي زوين بزاف. غادي نوريكم كيفاش غادي نطيبو. وراه تيصلح للمراه الحامل بصفة عامة، يعني الفقر الدم ما تيخليش فقر الدم، فيه فيتامينات كتير. المهم هنا انا تنقطع فيه. خليكم معايا حتى الاخر باش نشارك معكم كلشي. راني غسلته مزيان ورقه بورقه على تكون لاصقه فيه شي حاجه. ونايض عندنا في الفول مع الخبيزه ومع هذا، داكشي علاش جبتو بغيت نشاركه معكم خوتي. غادي نقطعو على هذا الشكل، ومن بعد غادي نديرو في الحماس. غادي نطيبو على الحماس، غادي يجي رائع زوين بزاف. ايوا خليكم في الفيديو حتى الاخر. هنا انا قطعته كامل، درته في الحماس. غادي نزيد عليه الخبيزه، وبديت به هو الاول. كيسحب ليا درت الخبيزه، يعني بديت به هو الاول. زدت عليه هاد القبطه ديال الخبيزه. واخا ما تزيديش عليه الخبيزه ماشي مشكل، المهم هو راه زوين بزاف وفيه الفيتامينات. وهنا حبابي انا درته هنايا في الحماس. غادي نزيد عليه هاد القبيطه ديال الخبيزه، وغادي ندير العطريه امامكم. كما كتشوفوا الوريقه ديالو هي هذه، انا حاطاها حدايا باش تشوفوها. هي الورقه ديال لي زيبينا، راه كلشي عارفو. هنا عندي القزبر والمعدنوس، غادي ندير القزبر والمعدنوس. هنا غادي ندير الملحه حسب الذوق، ما نقاويش الملح حيت عندي الزيتون، واحد المعلقه صغيره ديال الملح. عندي الزيتون فيه الملحه. وهنا غادي ندير البزار. بان ليا البزار بحال نقص منه واحد شويه، ولكن غادي نزيدو. هانتوما هنايا عندي معلقه ديال التحميره او الفلفل الاحمر. وهنا حبابي عندي معلقه ديال السكينجبير، معلقه تكون كبيره. معلقه سكينجبير، معلقه حميره، معلقه بزار. هنا عندي نص ديال حامض مصير او حامض عادي. غادي نقطعو بالقشور ديالو، درتو تما بالقشور. وهنا عندي صبيعات ديال الثومه، غادي نحكهم. غادي نحك هذوك الصبيعات ديال الثومه خوتي ونرجع لكم. او خليكم حتى تشوفوا كلشي حبابي في هذا الفيديو. المهم غادي طيب وغادي نشاركها معاكم. هنا عندي صبيعات تاع الثومه، عرفتو راني مزروبه تنزرب مع كنت كنصبن، وما ساليت الصابون، ما ساليتوش بكري. وجيت باش نديرو هو العشاء، قلت غندير فيديو اليوم، ما درت حتى فيديو. نتمنى يعجبكم خوتي، ما تبخلوش عليا بلايك وبارطاج. وهنا درت الثومه امامكم، وغادي ندير واحد المعلقه ديال الهريسه، معلقه صغيره. الهريسه هذه كتجي هي كتعطي المذاق ديالها، واللي درت نشاركها معكم. وهنا عندي كاس ديال زيت العود، وهذا او الزيت البلديه.
هنا عندي الزيتون مرقد هاد المزيود ديال الحار. الزيتون هنا درتو في الماء باش تحيد منه ديك الملحه، الا كان مالح بزاف سلقيه حيد منه الماء. داك شويه ديال البزار اللي هو كنت حطيته تما غادا نزيدو، حيت بان ليا البزار درت غير شويه. المهم غادي نزيد معلقه، تكون معلقه موين ديال البزار، معلقه ديال السكينجبير، معلقه ديال التحميره، معلقه ديال الخرقوم بلدي او العرق ما ننساش. حكيت الثومه، غادي ندير هنايا الزيتون حتى هو، وبعد ما غسلته مزيان من الملحه وسلقته. هو هنايا غادي نخلط الكل ونرجع. هنا غادي ندير واحد شويه ديال الزيت البلديه، غير شويه حيت ما درتش الزيت بزاف ديال زيت العود. المهم غندير حساب واحد نص كاس ديال الزيت ولا 2 معالق على حسب كل كيفاش كيبغي. نقوه شويه ليدان بزاف، هي تيبغي الزيت العود، لان الزبانه خوتي زوين بزاف ومفيد. يعني كلشي الناس عارفينه، يعني عارفينه فيه الفيتامينات، والمرأة الحامل يمكن ليها تاكلو بكثرة، ما يشدش فيها فقر الدم نهائيا. هنا خوتي هو تيتقدم بحال لي سالاد مع الماكله، تيتقدم في طبيصلات او تاكليه هكاك. بكل تواضع كنشارك معكم اي حاجه خوتي، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو. المهم خلطت الكل مزيان، غادي ندير واحد الكاس ديال الماء كبير باش ما تحرقش لينا، نقوش فيها الماء باش ما يجيش البلول فاش نطيبها، ما نخليش فيها البلول بزاف. وهنا داك المزيود ديال الحار ما غاديش نديرو دابا حتى المنبع، حتى طيب ليا لي زيبينار مزيان. شعلت البوطه، راني جبت عليه هاد الحميميس كما كتشوفوا خوتي. هاد الحماس راني خديته غير يعني شهوه، ماشي راه كاين الكوكوط كاين كلشي، ولكن خديت الحماس باش نشارك معكم هاد الشيء ديال الناس زمان. هنا كندير هاد القفال او الميكا كنديرها في الجناب باش يعني الصهد ما يخرجش، باش يزمط دغيا طيب. وصافي درت البلول، درت العطريه امامكم. غادي نقطع حتى يطيب ليا ونرجع لكم خوتي. غادي نغسل المويعنات اللي وسخت حدايا بكل تواضع خوتي. كنشارك معكم يومياتي، كنشارك معكم اي حاجه. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليا بلايك وبارطاج فضلا وليس امرا. ومرحبا بكم. هنا قربتكم حدا المويعنات باش تشوفوا كلشي ان شاء الله. وهذه اختكم المتواضعه اللي درتها في داري نشاركها معكم. اللي ما مشاركش في القناه يشترك. ومرحبا بالجميع، مرحبا بخوتي المغاربه داخل الوطن وخارج الوطن، مرحبا بكم. وتنقول لكم الله يجزيكم بخير، الله يسهل عليكم يا ربي. تعاونوا معايا في القناه ديالي، اللي يلاه شاف الفيديو يدير لي ابوني. ومرحبا بكم. هنا حكيت هذه تاهي ديال الثومه. انا راه كامل روتيناتي يعني بكل تواضع كنشارك معكم اي حاجه. صافي جمعت الدنيا، نصبن هذا الشيفون اللي كنمسح به. ايوا صافي هنايا انا مشيت نقلب الحميميس لقيتها طابت تبارك الله. راه يعني قطعت من الماعن وبقيت شحال. هانتوما تبارك الله كيفاش ولات، عرفتوا راها طابت. صافي قلت لكم غادي نحط دابا ونوريكم الاخير. جات رائعه. شوفوا راه ما فيهاش البلول، يعني راه باقا البوطه شاعله تحت الحماس، ما خاصكش تخلي فيها كاع نهائيا البلول، حيت هي راه كان فيها البلول ما تجي زوينه، فلهذا ما تخليش فيها البلول. ايوا حبابي هنا شاركت معكم هذا الفيديو، نتمنى يعجبكم وما تبخلوش عليا بلايك وبارطاج. ومرحبا بالجميع. السبابيط راه ما درتوش بكري، يعني حتى طابت ليا. هذا باش درتو غير شويه باش ما يتحلش ويعطينا ديك الحروره. كما كتشوفوا هي هذا هو الاخير. ونتمنى يعجبكم الفيديو.
كيجي رائع هاد لي زيبينار، راه مفيد بزاف للنساء الحاملات. وهنا دقت هاد الزيتونه وما نكذبش عليكم، جا داكشي زوين بزاف، جا رائع. ونتمنىكم خوتي ما تبخلوش عليا بلايك وتفرجوا في فيديوهاتي وقبلوا عليا وعلى لي فيديوهات ديالي، راه يدي وحدي تنشقى على الدار وتنصاوب فيديو يعني منهمكه في الاشغال بزاف بزاف. تستاهلوا اكثر من هذا الشيء. وكنقول لكم حبابي بسلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم، وكنبغيكم بزاف.